السلام عليكم. في الفيديو ده احنا هنتكلم عن 3 حاجات جداد. الحاجة الأولى إن احنا هنتكلم ازاي إن احنا لو عندنا 2 arrays نعملهم دمج مع بعض. على سبيل المثال أنا عندي مثلا وليكن array اسمها to do list وعندي array تانية اسمها tasks المهام. هنقول إن المهام دي مثلا pay مثلا a pen مثلا call مثلا someone هكلم حد someone. دي تاسكس انا هعملها ودي تو دو ليست. حبيت ان انا ادمج الاثنين مع بعض. ادمج التاسكس دي احطها جوه التو دو ليست. طبعا انت ممكن تقول ان احنا نعمل كده، ده منطقي دلوقتي، لكن زي ما قلت لك في حالات انت بتحتاج فيها ان انت تستخدم الحاجات اللي احنا هنتكلم فيها، ان انت تفصل اتنين اري مع بعض بس بعد كده ترجع تعمل لهم دمج. الفكره اللي احنا هنعملها ان احنا هنعمل لهم حاجه اسمها كونتاكت، ان احنا بنوصلهم الاثنين ببعض بس بنوصلهم في اري جديده. فانا هاجي هنا اقول له let نيو تاسكس all تاسكس اسميها زي ما انا هسميها، واقول له بكل بساطه ان التو دو ليست دوت كونكات بالشكل ده، كات مع التاسكس. وخلونا نشوف النيو تاسكس دي هتطلع معانا شكلها عامل ازاي. دوت لوج هتلاقوا ان النيو تاسكس خدت التو دو ليست كلها لحد سند ايميل، وراحت خدت التاسكس كمان بي بن وكول سم 1 حطيتهم في اري جديده. يعني احنا عملنا كونكات او عملنا كونكاتينيشن ما بين الاثنين اري دول، ربطنا الاثنين ببعض او عملنا لهم دمج ببعض وبقوا اري واحده. برضو الكلام ده مهم ان انا اقوله، ان الحاجات ده ما بيعدلش على الاريز، هو بيعمل اري جديده. الكلام ده مهم لان انت فكره ان انت تعدل على الاري ده قرار ما بيتاخدش على طول. انت لازم تفكر لو انت فعلا محتاج تعدل على الاري ولا انت محتاج ان انت تاخد منها نسخه. دي اول حاجه فكره الكونكات. عندنا حاجه اسمها سلايس. فكره السلايس مختلفه بقى عن الكونكات. انت الكونكات رحت دمجت الاثنين ببعض. السلايس معناها ان انا عندي اري هاخد بس منها جزء معين، وليكن ان انا لقيت ان انا عندي 20 تو دو ليست، انا عايز بس اتنين، عايز اول اتنين او عايز تو دو ليست في النص. هنتكلم عن الموضوع ده. الفكره ببساطه ان انا مثلا هقول ان انا خلاص خلصت دمج مفيش مشكله، بقى عندي اري تانية كبيره مفيش مشكله، لكن انا عايز اجيب بس تاسكس انا هشتغل عليها. let working تاسكس هجيب بس التاسكات اللي انا هشتغل عليها دلوقتي. فانا هقول له مثلا من النيو تاسكس دي، خلونا علشان نخلي الموضوع بسيط ان احنا الكونكات خلاص احنا كده اتكلمنا عنها، فهناخد التو دو ليست نفسها علشان نخلي الشرح نفسه واضح وفي الجون يعني زي ما بيقولوا. هقول له هنا سلايس، هقول له من التو دو ليست دي من الاري دي اعمل لي سلايس، اقطع لي وهات لي كذا وكذا، بس مش هات لي كذا وكذا، هات لي من كذا لكذا كاندكس. السلايس بتاخد حاجتين، بتاخد ستارت اندكس واند اندكس، بتاخد الاثنين دول. انا هقول له هنا ان انا هبدا مثلا من صفر من واحد معذره بريث ماي تيس، وهاخد ممكن واحد، هبدا من صفر من واحد وهقف عند اتنين. فانا عايز بس بريث ماي تيس وستادي فور 2 اورز، وخلونا نشوفها بالشكل ده. جاب لي هنا بريث ماي تيس بس. ليه؟ لان انا قلت له اقف عند اتنين، لكن انا لو عايز اجيب اتنين بقول له اقف عند تلاته. يعني هنا واحد اتنين، لما يلاقي التلاته هيقف عندها بس ما بيجيبش التلاته، فهنا جاب لي الاتنين دول. فدي فكره ان احنا خدنا سلايس. يبقى الفكره هنا من الاول من الكونكات ان احنا دمجنا الاتنين ببعض. الفكره من السلايس ان انا عملت اري جديده، برضو فكره ان احنا بنبني جوه اري جديده او بناخدها جوه فاريبل، وخدت منها حاجات معينه، وليكن خدت من اول واحد هنا لحد ثلاثة، لكن هو هيقف هنا ستوب هير. ستوب هير هو بيقف هنا لكن ما بيطبعش اللي هو بيقف عندها. يعني هنا واحد اتنين تلاتة ما بيطبعش التلاتة دي. دي فكرة السلايس. عندنا حاجة بقى اسمها سبلايس. سبلايس بقى فكرتها مختلفة شوية، وسبلايس دي تقدر انت تعمل بيها حاجات مختلفة كتير. يعني تقدر تعمل بيها اكتر من فكرة، ان انت تضيف في الاري، ان انت تعدل على الاري، ان انت تمسح من الاري. لو رحت هنا جبت التو دو ليست وقلت له هنا تو دو ليست دوت سبلايس، وانتوا هتشوفوا ان انا عملت حاجة غريبة هشرحها لكم دلوقتي. هقول له خلينا نقول ان احنا خدنا الوركينج تاسكس دي اللي هي من واحد لثلاثة اشتغلنا عليهم، وعايز خلاص ان انا امسحهم. فهقول له هنا ابدا لي من واحد، برضو هي التانية بتاخد ستارت اندكس واند اندكس. هقول له ابدا لي من واحد وقف لي عند ثلاثة. وخلونا نشوف التو دو ليست دي هيبقى شكلها عامل ازاي بعد السبلايس. هتلاقوا ان هو حط لي ويك اب ايرلي، وبعد كده تشيك واتساب بالشكل ده، وبعد كده دو سام ورك سند ايميل. طيب
هنا انا قلت حاجه غلط. انا قلت هنا ان هو بياخد ستارت اندكس وبياخد اند اندكس. هو ما بيعملش كده فعليا. معذره، هو بياخد ستارت اندكس وبياخد، هيبدا من الاندكس ده وهياخد بعده كام اليمنت. يعني هنا انا بقول له ابدا من الاندكس رقم واحد وخد لي 3 اليمنت. احنا هنا واقفين عند سند ايميل بالشكل ده، يبقى 1 2 3. 3 بياخد 3 اليمنت. لو قلت له 4 يبقى هياخد الشيك واتساب معاهم اللي هي دي. طيب عمل لهم ايه السبلايس هنا؟ عمل لهم ايه؟ مسحهم. وهاجي لكم سيناريوهات نقدر ان احنا نستخدم فيها في حاجات تانية في السبلايس، بس الفكره دي انا عايز ان هي تكون واضحه ان احنا مش ستارت بوزيشن. هو ستارت بوزيشن بس مش اند بوزيشن. هو احنا بناخد هنا الكاونت. يعني هنا بقول له هنا ابدا لي من الاندكس رقم واحد اللي هو ده، وعايزين 3 اليمنتس. واحد هيبدا من الاندكس رقم واحد وهيعد 1 2 3، شالهم. هل اقدر اعمل حاجه تانية غير ان هو يشيلهم؟ اقدر ان انا اعدل. يعني اجي هنا مثلا اقول له ايه، هقول له بس ان هو ياخد بريث ماي تيث. هناخد حاجه واحده واقول له بدلها prepare some cafe بالشكل ده. هتلاقوا ان هو هنا wake up early prepare some cafe اللي هي بدل breathe my teeth و study for 2 hours اللي هي دي. الفكره هنا ان هو عمل ايه؟ معذرة، راح عند الاندكس رقم واحد اللي هو ده وخد element واحد، وبعد كده يعني هو يعتبر مسحه وراح حط الاليمنت ده. ممكن ان احنا نحط elements تانية prepare some cafe وهقول له مثلا call your mom مثلا بالشكل ده. هتلاقوا ان هو prepare some cafe وحط لي call your mom. فانت اكنك هنا بتقول له تقدر ان انت تحط elements في الحته دي. يعني تحط elements هنا، بدل لي دي وحط لي element تحتها. فانا هنا قدرت اضيف، قدرت اعدل، ولو شلت ولو ما حطيتش elements فانا قدرت امسح. فانا عملت بيهم الثلاثه. يبقى كده اتكلمنا عن فكره الكونكات، السلايس والسبلايس. نراجعهم. الكونكات ما بتعدلش، الكونكات والسلايس الاثنين ما بيعدلوش على الاصليه، على الاري الاصليه. خلونا هنا نشوفهم مع بعض. الكونكات هنا بس ننزل ده شويه، والسلايس ما بيعدلوش على الاريز دي. انت بتحطهم في اري جديده. علشان كده انا هنا قلت لكم انا عملت حاجه غريبه ان انا ما حطيتهمش جوه اري. ليه؟ لان بكل بساطه السبلايس بتعدل اصلا. يعني هي خلاص بتعدل على الاري دي. يعني انت بتديها الاري دي، بتقول له مثلا ابدا من الاندكس رقم واحد، يروح جاي عنده حذفه او عامل له تعديل على الاري نفسها، على الاري الاساسيه. وهي بتعمل، قدرنا ان احنا نعمل منها حذف بان احنا نكتب بس يبدا من فين لفين بيحذف. قدرنا ان احنا نعمل اضافه بان انا ضفت ده اصلا في بوزيشن معين، وقدرنا ان احنا نعمل تعديل عليها. دي فكره الكونكات، السلايس، السبلايس. احنا بنتعلم حاجات مختلفه في اماكن وسيتويشنز مختلفه وسيناريوهات مختلفه. هتقدر ان انت تعرف ان كل حاجه من الحاجات دي بتكون مفيده جدا في ان انت تعمل بيها حاجه معينه. فيا رب الفكره تكون واضحه، ونكمل في الدرس الجاي ان شاء الله.